مسلسل 5 in 1 اللي جمع عدد كبير من مشاهير ال social media خلال شهر رمضان، واللي من إخراج صانع المحتوى محمد عتال، مكتسح مواقع التواصل الاجتماعي حاليا ومحقق ملايين المشاهدات بعد عرض 5 حلقات منه. وانصدم الجمهور من تمثيل كل من غيث وسارة ولانا ولين ورغدة كيوميجيان وإسلام أفرو والغير كأول مرة لهم بعالم التمثيل. فاليوم رح تعرض الحلقة السادسة من المسلسل ورح يكون نجومها كل من غيث وسارة. فشارك المخرج هالكواليس من الحلقة والمسلسل. شوفوا هلا مين قدامي. wait، سارة، شو رأيك هلا شخصيتها ورد؟ ورد شو رأيك مين القاتل؟ مين القاتل؟ شو المكان أحلى؟ مكان رهيب. طيب انت شو عم تعمل؟ ابكي والله ابكي. لا حبيبي انا بفوز. wow، اي رغدة انا شغال هلا. في الغرفة اللي جنبنا كان حدا عم يقول رح اقتلك، واللي هو كان حازم. wow guys، انتظروا شيء خيال. شوفوا مناظرنا هي after shooting. ما شوفوا نمنا guys، ما نمنا من امبارح. مواصلين امبارح. تكمل تصوير. حلو عم ياكل حلو. شو كنت عم تعملي لنا؟ حلو. بلش بصناعة الافلام، صناعة المحتوى.